السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنكمل مع بعض الجزء العملي لمادة إدارة المشروعات للصف الثالث الثانوي التجاري شعبة الإدارة. كنا خدنا مع بعض الأجزاء، والنهاردة بنكمل مع بعض إن شاء الله. أول نقطة هنتكلم فيها وأول مسألة هنتكلم فيها، هنتكلم على حاجة اسمها نقطة التعادل. ده أول جزء إن شاء الله هنتكلم فيه، أو أول مسألة بإذن الله. نقطة التعادل بتيجي في الامتحان بطريقتين. يطلب منك نقطة التعادل لا إما بالفلوس اللي هو بيسميها بالقيمة، لا إما يطلبها بالوحدات اللي احنا بنسميها بالكمية. يبقى نقطة التعادل لا إما في الامتحان بالقيمة لا إما بالكمية. ده شغل رياضي عادي جدا. فكل مطلوب منك عايزين نعرف القانون لما يكون بالقيمة إيه هو، لما يكون بالكمية إيه هو. نقطة التعادل بالقيمة بتساوي شرط الكسر التكاليف الثابتة، القانون بتاعك بيساوي التكاليف الثابتة على واحد ناقص افتح قوس تكاليف متغيرة على المبيعات. يبقى القانون تعويض مباشر، ما عندكش فيه اي مشكلة. يبقى عشان اجيب نقطة التعادل بالقيمة هتساوي التكاليف الثابتة على واحد ناقص التكلفة المتغيرة على المبيعات. مشكلتي مع ولادي في الشغل الرياضي في القوس ده ازاي. قبل ما تعمل اي حاجة هتجيب القوس ده وتعوض فيه ازاي. تاخد مبلغ التكاليف الثابتة اقسمه على مبلغ المبيعات الاول، الناتج اللي يطلع نرجع نطرحه من الكام، من الواحد الصحيح. طيب معلومة ليكم انتوا بس، احنا عندنا حاجة اسمها اجمالي التكاليف. اي مشروع اجمالي التكاليف بتاعته عبارة عن جزئين، في جزء ثابت وفي جزء متغير اللي هي اسمها التكاليف الثابتة والتكاليف المتغيرة. تكلفة ثابتة معناه هي تكلفة المشروع بيدفعها كل شهر، بتفضل مبلغها ثابت لا يتغير، ملهاش علاقة بحجم الإنتاج. حجم الإنتاج يزيد حجم الإنتاج يقل، المبلغ بتاعها ثابت. أما تكلفة متغيرة مرتبطة بالإنتاج بتاعك، إنتاجك يزيد إنتاجك يقل، واخد العلاقة الطردية فبتزيد أو تقل معاك. طيب نبدأ في أول مسألة إن شاء الله كده مع بعضنا. أدي أول مسألة. مسألة بتقول إيه؟ زي ما احنا شايفين كده، بلغت التكاليف الثابتة لأحد المشروعات 25,000 جنيه، والتكلفة المتغيرة 60,000 جنيه، والمبيعات المقدرة للمشروع 100,000 جنيه. فاحنا كده انت سيادتك بتلخص المسألة وبتمشي فيها سنة سنة. لما لخصنا المسألة لخصنا التمرين، هيبقى عندك مبلغ التكلفة الثابتة ومبلغ التكلفة المتغيرة وعندك مبلغ المبيعات. هتعمل تعويض مباشر للقانون. طب انت عايز ايه هنا؟ قالك احسب قيمة الانتاج، احسب قيمة الانتاج الذي تحققه نقطة التعادل. يبقى دلوقتي هو عايز نقطة التعادل. طب انت عايز نقطة التعادل بالقيمة ولا بالكمية؟ والله العبارة معاك واضحة، بيقولك بالايه؟ بالقيمة. يبقى انا هاجي استخدم القانون بتاع الايه؟ القيمة. ايه قانون القيمة اللي احنا لسه كاتبينه؟ لسه كاتبين بنقول ايه؟ تكاليف الثابتة على واحد ناقص تكلفة متغيرة على مين؟ على المبيعات. لما نيجي نعوض في المسألة بمنتهى البساطة، مبلغ التكاليف الثابتة اللي هي 25,000 عوضت 25 على واحد ناقص التكلفة المتغيرة كام؟ 60,000. المبيعات بتاعتك كام؟ 100,000. هتقسم 60 على كام؟ على 100، هتطلع كام؟ 60%. هنقول واحد ناقص 60% تطلع 40%. اقسم 25 على الناتج اللي هيطلع 62,500. دي لو جابها لك بالقيمة. طيب نرجع لمسألتنا تاني. طب لو هو عايزها بمين بقى؟ بالكمية. ايه القانون بتاعها؟ لو هو عايزها بالكمية القانون بتاعها بمنتهى البساطة بتساوي التكاليف الثابتة على سعر بيع الوحدة ناقص التكلفة المتغيرة للوحدة. التكلفة المتغيرة لمين؟ للوحدة. خد بالك في الكلام كويس، البسط هنا زي البسط هنا، اما المشكلة في المقام. هنا المقام مختلف، هنا بنقول سعر بيع الوحدة ناقص التكلفة المتغيرة مين؟ للوحدة. انا هنا بتكلم على الوحدة الواحدة للمنتج الواحد. اما هنا التكلفة المتغيرة التكاليف المتغيرة للمنتج بصفة عامة، ودي كمية المبيعات اللي اتباعت.
ففرق بين التكلفة المتغيرة والتكلفة المتغيرة للوحدة. للوحدة يبقى أنا عايز تمن الوحدة الواحدة تكلفتها المتغيرة للوحدة، أما ده هنا بتكلم على التكاليف المتغيرة الكلية. جينا شفناها في مثال بيقول هنا ايه؟ نقطة التعادل بالكمية. يقول لي بلغ التكلفة الثابتة برضه 25000 والتكلفة المتغيرة للوحدة 6 جنيه، سعر بيع الوحدة كام؟ 10 جنيه. هنا المبالغ جاية للوحدة فبيقول لك ايه؟ احسب كمية الإنتاج لتحقق نقطة التعادل. طب يا سيدي نقطة التعادل ماشي، جاية بإيه نقطة التعادل؟ قال لك بالكمية. يبقى لما أجي أستخدم القانون بتاع مين؟ الكمية، اللي هو بيساوي مين؟ التكاليف الثابتة على سعر بيع الوحدة ناقص التكلفة المتغيرة لمين؟ للوحدة. أبدأ أطبق عادي، أقول له 25000 على 10 ناقص الستة هتساوي 6200 كام؟ وحدة.